عطور مفاجئة، جسد وأنثى، عطرها وملامح الشغب المحير. كان وجهك عابثا كتأملاتي في أنوثتك الشقية. هكذا ما زلت مبتسما. دعيني أكمل التقريب بينك واحتمالات الوصول إلى انتشاء في هواء كان ينمو في المسافة بيننا. في عطرك انفتح الكلام عن التمرد والتردد، عن خيال باذخ والنوم قبل الليل، معترفين أننا لا نحب لكي نحب، ولا نعانق كي تدغدغنا المسامات الرطيبة، بل لنكسر زهو هذا الوقت، نسلب منه أسماء العطور، ونقش صوت المفردات على الورق، ما لم ندونهم كتب، وتزاحمت أفكار هذا الرأس حول تشنجات اللحظة الأولى، وأطراف الأصابع، حين تنزل في العروق كلسعات الماء المباغت، كل شيء في الهواء، وكان صوتك يحمل الفوضى التي تضع الحروف على الشفاه بلذة تكفي لنكمل ما تبقى مرة أخرى، وفي وقت سيأتي فجأةً.